جايب لكم عرض خاص اللي هو على الفساتين اللي جاي تشوفونه قدامكم. طبعا فستان تركي مسوي لكم عليه عرض خاص، كان سعره 25، كان سعره 20، حاليا صار سعره 12,000 دينار. طبعا قياسات كامله، قياسات حلوه، عندي المحير وعندي القياسات الصغيرة. اسمعوا الكمية وباعوا الموديلات. تعالوا اشوفكم الموديلات اللي عندي. طبعا السعر مالته 12,000 دينار، اتحدى بهذا السعر. شرط الخامة بس باعلي الخامة التركية، بس باعي لي هذا الفستان. طبعا الحلو بيه راح يجي جاكيت بهذا الشكل، وراح يجي تنوره، وهاي الاكسسوار راح يجي وياه. قياساته من 1 سنة لحد تقريبا 8 سنوات. باعي الالوان مالته، موديل يجنن، متوفر باللون الوردي ومتوفر بهذا اللون. بس باعي لي، باعي الالوان، باعي الموديلات. نزل يا نزل لي على، خلينا نشوف هذا. بس باعي لي هذا الفستان، باعي جمال اللون مالته، لون ولا غلطه. والسعر مالته راح يكون فقط ب 12,000 دينار. اتحدى بهذا السعر. باعوا الكميه، باعوا الموديلات. عندي هنا كميات وعندي هنا كميات وسعرهن على. تعال تعال خلينا نشوفه. باعي لي هاي القطعه، بس باعي لي القطعة الرهيبه، بدله كاملة هي والجاكيت مالتها 12,000 دينار، قياسات المحيره، شرط الخامة التركية. مثل ما شفنا، الخط الاول والخط الثاني راح يكون سعره 12,000 دينار، الخط الاخير راح يكون سعره 10,000 دينار. تعال اشوفك الموديلات مالته. بس باعي، طبعا شرط نعطيك الخامه، انطيك الخامة تركيه، اذا مو تركيه ترجعينها. بس باعي، توصيل متوفر كل العراق. سعر القطعة هاي راح تكون 10,000 دينار اللي قدامك. بس باعي الموديلات، موديلات حلوه، موديلات تجنن، وسعرها بعد كلش حلو. بعد قياساتها من سنتين لحد تقريبا 10 سنوات او 12 سنه، سعرها كلش مناسب وبسيط. بعيد هذا الرصاصي، رصاصي فستاني mode، نقدر نشيل جاكيت نخليه فستان.